وسهلا، السلام عليكم. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم هاد الكيكات بال crème caramel فرديين. الوصفة مجربه وكتجي غزاله بزاف، نتمنى ان شاء الله تجربوها. خليكم معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة غادي نبدا بها هي غادي نوجد الكراميل. عندي هنا كاس عنبة سكر سنيده، عملته في واحد كاسرونه، غادي ننزلو على النار حتى يرجع معنا كراميل. هنايا انا غادي نخدم بهاد الطويصات هادو الالومنيوم اللي كيتباعوا، غادي نعمل فيهم كاملين بعد ما وجد لي الكراميل كيف ما كتشوفوا. غادي نلبسهم كاملين بالكراميل ونخليهم حتى ينشفوا مزيان. صافي، هنا خليتهم كيبردوا. غادي ندوزو باش نوجدوا الطبقة الثانية ديال ال flan. بالنسبة لمقادير ال flan، عندي هنا 3 بيضات، علبة حليب مركز المحلى هذه الصغيرة، وعندي الحليب، وعندي قطرات عقده ال vanille. غادي نعمل داك البيضات، غنزيد عليهم الحليب مركز المحلى، غادي نعمل العلبة كاملة، وفي نفس العلبة الحليب مركز المحلى غادي نكيل الحليب. كيف ما كتشوفوا غادي نكيل الحليب باش يجيني نفس القياس ديال الحليب مركز المحلى، وغنزيد عقده ال vanille، وغادي نطحن كلشي مزيان مزيان. نحاولوا نطحنوها مزيان باش ما يبقاوناش ديك التكتلات ديال البيضات. صافي، ملي كيتطحن مزيان غادي نبدا نعمر في هاد الطويصات، غادي نعمرهم حد النص باش يبقى لنا النص اخر للكيك. هذا هو القياس كيف ما كتشوفوا. صافي، انا غادي نعمر الطويصات ديالي كاملين وندوزو باش نشوفوا المقادير الكيك. بالنسبة لمقادير الكيك، عندي هنايا 3 بيضات، غنحتاجو 2 كيسان عنبة الدقيق، عقده ال vanille، 2 معالق كبارين بودرة الكاكاو، عندي كاس عنبة حليب، كاس عنبة سكر سنيده، وكاس عنبة الزيت المائدة. وغادي نحتاجو لخميره الحلويات من فئة 15 غرام. دابا غادي نبدا نخلط في الكيك. غادي نعمل ديك 3 بيضات، السكر، vanille، وغادي نطرب مزيان حتى يتضاعف الحجم البيضات. ملي كنشوفوا البيضات ضاعف الحجم ديالهم غادي نزيد داك الزيت شوية بشوية وانا كنطرب. عاوتاني غنزيدو داك الحليب عاوتاني شوية بشوية، دائما وحنا كنطربو. صافي، دابا غادي ناخذ داك الطحين غادي نغربلو. غادي نعمل الكاس الاول، نخلطو مع الخليط مزيان هو والخميره. وغادي نزيد داك الكاس الثاني ونخلط عاوتاني عيب شوية، وغنزيد بودرة الكاكاو. بعد ما كيتخلطنا الخليط الكيك كيف ما كتشوفوا كيجي هذا هو القوام ديالو. دابا غادي ناخذ ديك الطويصات اللي عملنا فيهم ال flan، وكل طويصه غادي نعمل فيها 2 معالق كبارين من خليط الكيك. صافي، غنكمل الطويصات اللي عندي كاملين. غادي ناخذ الماء سخون وغادي نعملو في الصينية، وغادي ندخلوهم الفران حتى يطيبوا. وملي كيطيبوا كنخليوهم يبردوا مزيان عاد باش كنديموليوهم. هادو هما الكيكات بال crème caramel اللي وجدت معكم. نتمنى ان شاء الله الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كيجيو مزيونين، حتى اذا ما بغيتوش تعدلوهم فرديا عدلوهم في طاوه وحده. المهم الوصفة كتجي غزاله بزاف. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي اعجاب، وشكرا على المتابعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في وصفه اخرى ان شاء الله وفيديو اخر.